حقق المنتخب المغربي فوزا مستحقا على مضيف الزامبي بهدفين دون رد حامل التوقيع يوسف نصيري في بداية اللقاء وحمزة إجمل مع مطلع الشوط الثاني. وبهذا انتصار وصل أسود أطلس حصد العلامة الكاملة في تصفية رافعين رصيدهم إلى 21 نقطة في صدارة المجموعة الخامسة رغم ضمانتهم إلى مونديال مسبقة. وخرج الإطار الوطني وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي لكرة القدم بتوضيحات بخصوص تصريحات مثيرة للجدل حول مدينة وجدة، والتي أدلى بعقب مواجهة النيجر حساب الجولة السابعة من تصفية الإفريقية المؤهلة إلى كأس العالم 2026. وكان الركراكي قد صرح الجمعة الماضي بأنه كان سيتقلق لو تحققت أول على أرضية الملعب وجدة، والتصريح الذي اعتبره الكثير مسيئا يتداول بشكل واسع عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وفي تصريحات عقب الفوز على زامبيا اليوم الاثنين، أوضح الناخب الوطني قائلا: أنا أول من شجع على الذهاب إلى وجدة وخوض المباراة فيها، لكن لم يكتب لنا أن نحقق التأهل هناك، بل تحقق في الملعب الجديد الرباط. نحن المغاربة من طنجة إلى القويرة. كتب الموقع كداريو الإخباري الإسباني أن الدولي المغربي إبراهيم دياز أضحى عنصر أساسي للمنتخب الوطني وريال مدريد. وبحسب الموقع الإسباني فإن لاعب خط الوسط الهجوم يعيش فترة تألق كبيرة، وقد أثبت جدارته كأحد اللاعبين البارزين في صفوف المنتخب أسود أطلس الذي تأهل بالفعل لكأس العالم 2026 المقرر تنظيمها في الولايات المتحدة والمكسيك وكندا. وأضافت وسيلة إعلام إسبانيا أنه مع ريال مدريد يفرض إبراهيم دياز نفسه بفضل تعدد مهاراته وإبداعه، وهي صفات تجعل من عنصرا لا غنى عنه في تشكيلة المدرب تشابي ألونسو. من جانب آخر، أفاد الموقع قداريو أيضا بأن الدولي المغربي يتمتع بحضور واسع خارج المغرب، حيث أصبح شخصية أكثر جاذبية وسفيرا مميزا للكرة القدم المغربية. وذكر الموقع بأن ريال مدريد مدد مؤخرا عقد إبراهيم دياز حتى عام 2027، معتبرا إياه عنصرا أساسيا في التشكيلة الحالية والمستقبلية. وصل حمزة إيجامان خطف الأنظار مع المنتخب المغربي بعدما نال إشادة واسعة من الصحافة الفرنسية عقب هدفه الجميل في مرمى زامبيا ضمن تصفية المونديال 2026. وأشادت وسائل الإعلام الفرنسية يوم الاثنين 8 شتنبر 2025 بالهدف المميز الذي سجل المهاجم المغربي حمزة إيجامان في المباراة جمعت بين المنتخب المغربي ومضيفه منتخب زامبيا برسم الجولة الثامنة من منافسات المجموعة الخامسة لتصفيات كأس العالم 2026، والتي ستقام في الولايات المتحدة كندا والمكسيك. فخلال هذا اللقاء أحرز المهاجم الجيش الملكي سابقا والفرنسي حاليا مع بداية الجولة الثانية هدفا وصفته لكيب بالرائع، والذي منح المغرب امتياز والتفوق بعد استئناف الشوط الثاني. وقالت نيوز بالخرافي لكون إيجامان سجل هدفا رائعا من مسافة تزيد عن 20 مترا من خلال تسديدة قوية خدعت الحارس المرمى الخصم، مشيرة إلى أن اللاعب الذي يبلغ من عمر 22 عاما ينحدر من مدينة مارا الواقعة في ضواحي الرباط. وكان قد سجل هدفا يوم الجمعة خلال الفوز على النيجر ب5-0، وذلك في افتتاح ملعب أمير مولاي عبد الله الجديد في العاصمة المملكة. لم يكن انتصار المنتخب المغربي على زامبيا في تصفيات كأس العالم 2026 مجرد فوز رياضي، بل حمل معه لحظة إنسانية استثنائية بطلها النجم أشرف حكيمي. بعد نهاية المباراة المغرب ضد زامبيا تنقلت منصات التواصل الاجتماعي صورة مؤثرة طفل صغير والدموع تنهمر من عينيه وهو يتوسل قميص أشرف حكيمي. وبحسب الروايات المتداولة تمكن الطفل من تجاوز الحواجز الأمنية واقتراب من نجم المنتخب المغربي في مشهد أثر التعاطف الجماهير داخل الملعب وخارجه. ورغم أن حكيمي كان قد أهدى قميصه مسبقا لأحد اللاعبي المنتخب الزامبي، فإنه لم يتردد في استجابة رغبة الطفل، فأمسك بيده واقتداه نحو غرفة الملابس، حيث فاجأه بمنحه قميص المنتخب الوطني المغربي وحذائه الرياضي في لقطة إنسانية صنعت الحدث.
من جانب آخر، هذه الواقعة المؤثرة سرعان ما أصبحت حديث الجماهير المغربية والإفريقية، حيث اعتبر الكثيرون أن ما جعل أشرف حكيمي نجما استثنائيا ليس فقط تألقه في الملاعب مع باريس سان جيرمان والمنتخب الوطني، بل أيضا تواضعه وإنسانيته التي تجعله قدوة للشباب وأيقونة قريبة من القلوب. تعرض بدر الزكي مدرب منتخب النيجر إلى وعكة صحية مفاجئة أجبرته على الانتقال إلى المستشفى الجامعي محمد السادس بالدار البيضاء. ويتواجد أسود حارسة المرمى الوطنية في المغرب رفقة بعثة المنتخب النيجر، والتي واجهت أسود أطلس الجمعة الماضية ضمن التصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم 2026. وكشف اتحاد النيجر كرة القدم في بيان له الاثنين أن الزاكي تعرض لوعكة صحية مفاجئة أثناء تواجده في مطار محمد الخامس بمدينة الدار البيضاء، وهو يهم للسفر إلى زنجبار حيث يستعد المنتخب النيجر لمواجهة نادي التنزاني. وأضاف البلاغ أن حالة الزاكي الصحية تشهد تحسن تدريجيا، وأنه أصبح حاليا خارج دائرة الخطر بعدما خضع للرعاية الطبية الفورية من طرف الطاقم الصحي المختص عقب نقله بشكل عاجل للمستشفى الجامعي محمد السادس بالدار البيضاء. لكنه رغم ذلك لن يتمكن من مرافقة بعثة المنتخب إلى زنجبار، وعليه فإنه سيتغيب عن قيادة النيجر أمام تنزانيا. وأكد اتحاد النيجر أن يتابع باهتمام بالغ تطورات الحالة الصحية للزكي، ويعبر عن تضامن الكامل معه، متمنيا له الشفاء العاجل والعودة السريعة لمواصلة مهامه.